مبروك يا حبيبتي، ألف مبروك. الله يبارك ألف فيك. مبروك. ربنا يتملك بخير. مبروك كده يا ماما، حاج كده، لا ده الفرح فرحين. أيوة كده. ايه يا ماما؟ ايوه كده. ايه انتوا في ايه بتباركوا على ايه وزغاريت ليه؟ انا يا كمال، مالك يا حبيبتي؟ انا حامل يا كمال. عشان كده ماما بتزق. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض، يا نهار اسود. ألف مبروك يا طنط، خطوبة يوسف. اوبا توتو، يلا حبيبتي عشان نلحق الاعصار اللي دخل عليهم. شايفة يلا يا ماما. شايفة. عقبالك يا كمال. ايه اللي جابك؟ معقول أعرف إن خطوبة يوسف وما أجيش أبارك؟ مين بقى اللي عرفك ان النهارده خطوبة يوسف؟ مين؟ اهدى يا كمال، اهدى يا ابني. اهدى بس يا كمال. منيرة، منيرة، صوتك يا ابني، صوتك، الناس حوالينا. أكيد أنتي لبنى مش كده؟ والملك مكسوفة كده ليه؟ هو في حد بيتكسف في الزمن ده؟ ده احنا شكلنا هنبقى أصحاب قوي. اهدي يا وفاء، اهدي يا بنتي، اهدي، مش وقت ولا مكانه. وأنا عملت إيه يعني؟ اتنين هياكلوا من طبق واحد ما يبقوش أصحاب؟ كمال ما كانش عايز يعرفني بيكي، أصله كان فاكرني هجيبك من شعرك أو هكعبلك في الأرض. كمال، أصل كمال ما يعرفنيش كويس. كمال مراتك جايه تعمل مشكله، خد لبنى وامشي. مين اللي المفروض يمشي دلوقتي؟ مين؟ مين؟ مال كمال في ناس. في ايه؟ وقعتيني في الكلام على فكرة. خلاص ممكن بعد اذنك بلاش اي مشاكل لو سمحت. اتصرف. أنا ما بعملش مشاكل. امال انت جايه تعملي ايه؟ روح يا حبيبي لعروستك، روح لعروستك انت، مالكش دعوه. روح. روح يا حبيبي روح. لو كنت عارف
بص يا وفاء، احنا يمكن مش اصحاب قوي مع بعض، متكلمناش مع بعض غير كام كلمة كده يعني، كلام عادي. بس بجد انت صعبان عليا قوي من الموقف السخيف اللي انت حطيتي نفسك فيه. بجد ما كانش فيه اي داعي يعني انك انت تيجي الحفلة النهارده. سوق وانت ساكت، انا مش طايقه اسمع كلمه من حد. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الرد ده؟ ما هي ردودك دي اللي بعد كل الناس من حواليكي. اشحال بقى جوزك اللي عايش معاك 24 ساعة يعمل ايه الراجل؟ ماشي، نزلني هنا، انا مش طايقه نفسي. خلاص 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 خلاص، مش هتكلم، مش هنطق بولا كلمة. بس هقول لك كلمة واحدة بس ومش هتكلم بعديها. كمال اخويا وانا عارفه كويس قوي. كمال عمره ما بيجي بالطريقة بتاعتك دي ابدا. امال بيجي ازاي؟ انا بقالي 14 سنه من يوم ما اتجوزت وانا مش عارفه بيجي ازاي. يمكن اكون بتخانق معاه، بستفزه، عارفه. انا ما بقولش لا، بس يمكن لو كان حبني نص الحب اللي انت حبيته لمراتك ما كنتش هعمل كده. ما كنتش هطلب منه طلبات عشان يعملها لي وخلاص. ما كنتش هخلي رأيي من دماغي وبقى عايز اركب عليه. عارف يا عمر انا بعمل ده كله ليه؟ عشان عايزاه يحس بيا، يحس بوجودي، زي ما هو بيفكر ان انا كرسي في البيت. عارف عايزاه يحس بيا ليه؟ لاني بحبه. انت بتحبيه بجد يا وفاء؟ والله العظيم بحب، وحياة جنى وملك بحب. طب عارف لما جه يساومني على موضوع الجواز والفلوس كانت السكينة سرقاني. والله العظيم ما كنتش عارفة ان الموضوع بجد، لكن طلع بجد وطلع بيحبها. طب انا يا عمر ذنبي ايه؟ اتجوزني وخلاني احبه ليه؟ انت عارفه اني مش بعرف اتكلم ولا اعبر عن نفسي، بس والله العظيم انا بقول لك كل اللي جوايا بجد. عمر انا مش وحشه، انا ست كويسه حتى لو كنت بعمل حاجات وحشه، لكن انا عايزه ابقى كويسه. والله العظيم عايزه ابقى كويسه، وان شاء الله عنكم ما صدقتوني. طيب تحبي انا اتكلم مع كمال يعني واقول له عن كل المشاعر اللي جواكي دي ولا ايه؟ لا، انا مش هشحته. ماشي. عموما يعني لو لقيتي نفسك عاوزه تتكلمي في اي وقت او تفضفضي كلميني او كلمي تقى، هتلاقينا دايما موجودين. اكلمك انت يا عمر، لكن تقى لا. قصدي تقى مش هتفهمني، لكن انت يا عمر بتفهمني على طول. اوكي، مفيش مشكله. انا اسفه. خلاص يا وفاء، حصل خير، مفيش اي مشكله. ابقي بس سلمي لي على البنات. مش على اللي حصل النهارده. امال على ايه؟ انا اذيتك يا عمر. هو انت اللي كلمتي الشركه بتاعتي وقلت لهم ان انا بعمل شغل بره الشركه؟ شفت اخوك عمل فيا ايه؟ خلاني ما بقتش قادره اشوف اي اتنين بيحبوا بعض.